السلام عليكم اسويتمات منيخ ان شاء الله رقاقك نيت مليح راه زومنت مره مليح ان شاء الله يثما سويت ماري زوم مره مليح نهاركم تشارك شان المسمنات كيخدم مزيانين وسيتي تي سبحانينا بخي كيخدم مو ماشنو السيجار راه خصك تجنتا بني تي مسمناتين انت تي مسمناتين كيخدم شنو السيجار عجبني تايامو يجي خدم تسلا كريم باتيسري جوز البراليني كنيت قلت سمين تخصني تسويت مات ورا تمشي دوسين تي سبحان الله ما شاء الله حيت عاد حمات تكروش انت تفرورو انت اسنت تسريت خميتيري تحديت نتامو اي تي سبحان الله الطاس ما شاء الله توارنت قد حمات الطاس وزمان تحديق عما تسلا كريم باتيسري غادا اخر نغسل استقنت نيتيلا استقنت مين تخصن توارنت مشي دوسين تصبحان تطاس شنين تاع شنت عجبنت مني ان شاء الله يتماسويت ما عليكم عجبنت فوالا يتفهم ديك الطريقه نسيت ما سويت ما عجبنتكم اتخزم مش دي سكير ويتم شي جمعي كومونتير عافاكم ما بوني ما غوسيت تيريفيا ما تعجبهم عجبناهم فيديوهات داكم تكخ ومني صحه فطوركم يتفهم ديك الطريقه مش سكير بسم الله. هذكم وصيح بسم الله غالي ازين كيلو من الفارينه هاك خرجت نيطون جايين السكر شويه نجمرح الخدج هاك خطرتين جايين الخدج الشمري يعني خرجن نابغا جايين شتا شمرات فوالا صافي هاونا امان على حساب الخليط على حساب المسمنات هاك نكو شويت وها تقوية الطاس حتى تنجى ديالته نكريميكا هاد الشغال يعته وتسني خشروخه الشغال تحت 4 ساعتين نغسل الصباح حتى يعشي صافي حيتو تسوى الخماره باش هادي خصها كريميكا هي ستاكر ستاكر شويه غير ميكا صافي غنزج من بعد طرياته بسم الله غنستوجد لا كريم باتيسري يجو كاسرونه سكنيت نجالين كمرنت تكنديش اورا غنتمجد شنو تكريس نتكمرنت نسميو الصوابو كيف كيف سكريتها نطون جايين من السكر السكر عسل ريس غيس شيخت مباني حيت التليفون ميموار نسي عما شي يقطعي وكاي شارجي هاد الكخترتين جايين من المايزينه تحرش بس كرازيني ترون وشوفي هاد كراديون حتى يقبض لا كريم صافي نقد تحرش حتى مي يقبض لا كريم ما بقاش نتي موا واخا كسخ كري كيشت فنجات شنو كيشت فانيوت باش غادي يصمد فوالا خشنت خاصك كخميكه خاص تقرا باش يتيزر خاص قواخ مي
هاد غادي بحال هانيكا هاد شغل كونتاكت باش شويه خصك لا كونتاكتي لا كريم مي كاي لا كريم صافي ناقشن واخا حاس غادي يصمد حتى غادي يصمد خلني غاز دقيق صافي ناقش نتا حرامي نخبز من هنا عاد تحت تاع الزمر تاع صافي نقيت بزاف شويه الزيت تدوز هنا تاع الصينيه كتي حلوشين صدق انت بقاني كوري شتي مشي سي تعجباتك سخنت مرة انت درخ اسم تاكي حتى طريقي ما ساعات ساعات ارمغاب عادي انت قرصق غاس ندير دقيق من بعد صافي ما بقاش نتا حرامي نخافحنت واخا شيت السيني هذا تقرصق حتى حلوشين شويه نزجت حتى حلوشين انا شفت متمتش هاد السيجور سيات شويه الزبده صوش الزبده غادي شويه الجوز يحري ماشي ضروري ديري الجوز قهويتني خو واش نتبوشا وستك نشاك نتا سلا لا كريم باتيسري وها واخا تفسخها باش نوتي مسمنت السويسخ الجوز بون مسمنتي حلوشين نتجخ على تحت قرص خنوني تعاود اسكر كيف تمسمن التحلوت شويه الزبده شويه الجوز ماشي ضروري غير الطاس الجوز غير شويه واها تفسختي مسمن التمون صافي مابقاش ندير الشخاطه تحت استك مره يمو حتى على تحت غاستي نعقب صافي بقاش ندير حامل قرصخت نقعه كي خزين كيلو ها زوج حيه تبارك الله يتقرصخت نتي حلوشين خاصني دهن خص بدايه يقيمن مره كلشي الطريقه نسمع ماشي لاستيك ما نقدرش ندير الطريقه ينوض فوق التي سبحان مسمنات سكري وتجي تبوسالين ولا ضمني ان شاء الله ندير ديك مسمنات ماشي سقان سالين ان شاء الله غندرخ صافي غنتجي خاطر قيمه اجموزين تاع كير مغابروخه سوش تخدم دي السناب ما غنتسوى باش نتمشي اكواتاي نخبر قهوه احمد حيت متري صممت تعجبني تاع خمتي احمد صافي غاسندي دقيق من بعد ان شاء الله صافي بقاش نتاثي حرامي نخ كي مشى سقان الجيخ نتاع تحت هاك بلاصه باش نقرص نيت سنتك خمو كل حد مشى سي تعجب سنتك شنتك خام لي السيجار ولا ثاني در مسمنات تاع حلوشين لا كريم باتيسري اللي غاقات سمات ورانت صافي تنضج لا كريم باتيسري كتعمر ماسك خابل لا كريم باتيسري شويه الجوز ني يشتم
كريمه شنو ولا السيكار توارنت نعاود خد كريشة المغنيط يمكن خصها نستخدم نيتيلا راني خاصها نستخدم كونفيتور راني خاصها نستخدم مين تخصن هاتيلي تزيد الصباح سلا كريم باتيسري شويه نتوزعو شنو هي السيجار صافي بقات نتواليت صافي تقرص موقعات ساسخر شي غدا تسحني خفاره نستكر صافي نقيو الدرو قطروفه ندقخ كفاران وتنشخر شي غدا حيت شي غدا جي خاغرو منا بورغور ساس غدايس يلا كسخ يساس خسر مسمونه حيت من هكا يحرق ويجي الطاس يتكخس مطين تاع ثلاثه كيختار مجات شويه نشخج عند لهنا مره عفارا نستحميخ 180 غنتكخ نشتكخ 160 حيت راه فراني جهر 160 170 سو ديبار الفران كل شتنا فران نص نمشي كاع واخا غنتسيت فوق فران انت تكسخ من بعد صافي نلقاش انت في حرامي الخيمه سختي خاصك شويه تمنت ما عند هذه يحمى نيخ كونفيتور باش سقان بالشماش الزواق نشنج ما راه انت الجوز يفيلين الجوز يعرز شي حاجه شكون ماري بخاليني خاصك جو اكثر من تي خاصك يخمو مره ماشي ضروري خاصك انت في حرامي المرا تورا تهزو تتزوق انت شي حاجه باش نتقيم وصافي باش نقيم الزواق اللي خاصك خمو مره تزدي صباح المسمنه تستتي سبحانين شويه تخليني مره تورا تقع ايوا صافي نتمنى ان شاء الله يتماس ويتنا هذاكم يعجب مري عجبكم ويتكم الجميل جميل كومونتير ابوني ما وصلت تيري في يومين الصحه فطوركم اغورتنوني ان شاء الله اغورتنوني ان شاء الله يتماس ويتنا بسلامه